أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله. يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله.
يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله يا غني يا غني يا رزاق يا رزاق يا الله اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله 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 يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله
يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله يا عظيم يا لطيف يا حليم يا الله وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد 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 وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير
بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد